خواتاتي، صباح الخير ومساء الخير والحب والياسمين والفل والشمس التي تزقزق في الجزائر العاصمة. J'espère que vous allez bien وتكونوا كامل بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. انا ça va الحمد لله. كانوا عندي quelques شغالات فريتهم الصباح، دوكا تيك راح نولي للدار، راح نروح نقضي شي spatule باش ندير بها ال fraisier. نكملو، so excited باش نحط لكم كاع la recette، نكمل نصورها لكم. Sinon راهي الطريق مغلوق. قررت ندير لكم des clips du jour تاع le bonjour تاع عام كامل parce que راهي الطريق مغلوقه، imaginez راهيك مبلعه. المهم والاهم سادتي، راني نستمتع بالفيتامينات تاع الشمس وراني دايرة a good mood because my hair is كما يقولوا good hair day وال makeup is on fleek، everything is okay الحمد لله. يا ربي ما ضربت روحي بعين. والمهم مدام سيهام، j'espère que tu vas bien. البارح حكمني الهبال على مدام سيهام، j'espère vraiment que ما تكونش زعفت علينا. انا j'étais en train du rigolage ولا غير تخيلت هكا، ما قدرتش نخلي التخيلات تاعي في راسي، genre حبيت نبارطاجي معكم كيفاش كنت تخيلت مدام سيهام. المهم اليوم ان شاء الله نكمل هذاك ال fraisier، ولا غير تشهيت لي نشرب قهوتي الله لا بلا fraisier، mais bon قلت لا غالب ما قدرتش parce que c'était pas possible، لازم نخلي الجينواز تريح. Sinon voilà، راه كل حال شباب. الحق راهي سخانه في الجزائر، bon 14 15 degrés ça va، والشمس اللي تحرق، mais والله j'aime bien هاد le temps يعطيني good mood. Sinon نخليكم مع فقره الاغاني الجميلة من